ورد والياسمين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا بخير وعلى خير واموركم واحوالكم طيبه. هذه سي اون فيديو غادي نبارطاجي معكم النهار كيفاش كندوزو في لي كونفينمون ولا في الحجر الصحي ملي كنفيق حتى الليل. دونك دابا نط درت لا ماشين دور، درت لا فيسيل دورتها حتى هي. راجلي ديجا فطر باسكو خدام كيدير دي تيلي طرافاي مي كيفيق قبل مني. وانا وجدت فطوري هنا حليبه زاليه حليب بارد واخا جو سي ممزيانش حليب بارد في الصباح جو بونس. هاد لو غاتو هادو كنت ديجا صيبتو بالفخاز والتفاح وتميرات وواحد ياغورت نفطرو نبدا معكم نهاري. من البيت ما فطرت ردعت محمد باسكو ما تيبغيش يفطر كيبغي غير يرضع. دابا غادي نوجد دغيا لي زانغريديون بور الغدا ديالي باش ابري نمشي ندير مع واحد لي زاكتيفيتي كو جو بارطاجي افيك فو بالنسبه للناس اللي عندهم لي بيبي في هاد لاج هذا. جو ريميرسي مريم هي اللي فكرتنا فيهم، واحد صاحبتي كنا في واحد لو جروب وقالت لنا زعما اللي عندهم وليدات صغار خدموا معاهم لا موتريسيتي فين و ايفيكتيفمون سي لاج ديال هاد لي زاكتيفيتي. المهم انا غنبارطاجي معكم لا ريسيت ديال الغدا، نبارطاجي معكم لي زاكتيفيتي ونقول لكم كي دايرين مع هاد الاجواء ديال الحصر. جو سي كو بدا كيطلع لنا هادشي في راسنا، بدا انا بديت كنعيا مي بون خصنا نصبروا ما عندنا ما نديرو. سي هذا هو الحل الوحيد لهاد المرض هذا، هو اننا نصبروا ونجلسوا في ديورنا. جو غير ايمي يكون جالسه في دارنا مع ما فامي مي بارون داكشي مي ما كتبش زعما جي بو ايسيي. خديت الفول الاول الفول الثاني كلشي تعادل دونك ما كتبش. ان شاء الله تتفوت هادشي ونمشيو نتلاقاو. Voilà, ouais, oula, j'ai la tablette. Bah, les cantines, là, non, il n'y a pas de cantine. Mohamed, pas de cantine. Non, on va jouer. Donc, voilà, on va comme les ingrédients de الطبخة ديال الغراتان اللي غادي ندير. On partage معكم صباحي والعشية ديالي حتى هي ان شاء الله. Pour le gratin غادي نحتاجو ليه شوية ديال الكروفيت، شوية ديال الصدر ديال الدجاج، كالامار، الموتزا محكوكه. هنا باش نصيبوا البيشاميل الزبده والطحين. هنا العطريه مليحه، البزار، التحميره، شويه الثومه الربيع، غنزيد شويه السودانيه نسيت منساش. وهنا اللي كيزينو هو هذا لو بويون هذا كتصيبوه. انا ما عنديش القشور ديال الكريفيت، الا عندكم قشور الكريفيت يجي بيه حسن. كدير قشور الكريفيت شويه ورقه سيدنا موسى، كنور، الماء وكتخليهم يغليو ابري كتصفيه. انا هنا درت فيه غير واحد 4 ديال الكريفيتات وورقه سيدنا موسى والماء وكنور والثومه وطحنتو. عطاني هاد لو بويون بيه باش غنخدموا البيشاميل. دونك دابا درت الزبده مع الثومه غادي تشحر. غنزيد عليها الدجاج، من بعد نزيد عليها الكالامار والكروفيت. الدجاج هو الاول لحقاش غادي تشطيها بكثر منهم. الكالامار كيما قلت لكم ديجا سلقته، الكروفيت حتى هو ديجا مسلوق، انا كنشريه ديجا كيكون مسلوق. وغنقادو لا بيشاميل. لا بيشاميل كما قلت لكم اللي مغير فيها هو في بلاصه الحليب غنديرو هذاك لو بويون اللي صيبنا هذاك هو اللي كيعطي واحد البنه سبيسيال هاد لو كرا. هنا غادي نزيدو الكالامار، نزيدو لي كروفيت وغادي نزيدو العطريه والربيع ديالنا كاملين في دقه. بوغ لا بيشاميل هنا دوبت الزبده مع الطحين. دابا غنزيد عليها لو بويون بشويه بشويه. شي لا بيشاميل ديالنا بدات كتختار غادي نزيدوها الخليط ديالنا بحال هكا. وغنزيدو نص ديال الفرماج باش يختر ليا الكغاتان، والنص الاخر غنخليوه باش نغراتينيو به. دابا بوغ الكغاتان غادي نديرو في ان مول وغنخليه ما غندخلوش دابا الفران، حيت علاش الا دخلتي الفران طيبتيه زعما من قبل من وقت الماكله كيطلق الماء، لي فروي دو مير كيطلقوا الماء. دونك خليه حتى تقربي تاكلي جون بقات لك 10 دقائق ولا شي حاجه، حيت ديجا هو ما كياخذش الوقت بزاف. كتدخلي الفران 8 دقائق بحال هكا، تشعلي غير شويه داك الكريم من الفوق وصافي. قلت لكم تخلي واحد 8 10 دقائق وتخرجي وتاكلي ديريكت. الا طيبتيه قبل كيطلق لك الماء، حيت لي فروي دو مير مع كاع لي غراتان تيكون فيهم هكا الحوت ولا الدجاج ولا شنو ما طيبيهمش حتى لاخر لحظه. ولا انا درتهم في هاد ليمون انديفيدوال كما قلت لكم. غادي نزيد عليهم شويه ديال البيشاميل اللي خليت هادي اختارت. شتي ملي كتبرد كتختار، وشويه ديال الفرماج. المهم بحال الكراتان العادي راكم عارفين. خي باش هو يلعب على خاطرو كيف ما بغا وانتي ما تكعيش. ديري واحد الميكا بحال هكا، لصقيها في لو سول وحطي داكشي وخليه يبقى يخرمز. المهم ما يبقاش لك الارض يخسرها لك، وهذا راه ماشي مشكل، لا قاصور راه تحيد. بور لاكتيفيتي الاولى هي يبقى يهز ويحط راكم عارفين الدراري الصغار كتعجبهم هادي.
دونك هنايا درت واحد جوج ديال لي بورط مونجي ولا جبانيات ولا شي حاجه، ودرت فيهم هنا اشكال مختلفه. هنا هادو حروف، هادو كرات، دي تروك لي خفاف لي بقاو الفوق يفلوطيو، ودي تروك لي هبطوا لتحت. ابخي غادي يبقى يلعب بهاد الباسوار هذا، يهز يدي فيها الماء، يهز ويدير هنا. فريمون كتعجبهم هاد لاكتيفيتي بزاف. هي ساهله، كتاخدي بونجا، كتاخدي سباغيتي كتكيها فيها بحال هكا، وكتاخدي سوا دي بات سوا الا عندك دي بونبون هكا فيهم تقيبه من الوسط كيبقاو يلعبوا بهم. كتخدمي لا موتريسيتي فين ديالهم، كيتعلموا كيفاش دوك صبيعاتهم يهزوا بهم الحويجات صغيورين، وفريمون كتعجبهم حتى هادي. شي راه ساهله، بونجا سباغيتي شويه ديال بيني، المهم ولا مجعبه ولا اللي كان ولا مجعبه ما غتدخلش، المهم دي بات بحال هكا فيهم تقيبه الوسط بحال هكا باش يدخلوا فاسيل. هنا لصقت ليه هاد الوريقات هادو، انا عندي ديال لا ديكوراسيون، ولصقتهم بالسكوتش. حنا عارفين الدراريات عليهم بقاو يجروا، ملي غادي يجر السكوتش غتبعوا هادي وغادي يكتشف واحد تيكستور جديده، شكل جديد. المهم هنا درت ليه غير داكشي الخضر. هادي نحتاجو لها دي كوردون وواحد لو بو ديال هذا ديال العطريه خاوي، وغادي تعطيه يبقى يدخل هادو فهاد التقيبات هادو. ما تخيلوش المتعه ديالهم فاش كيبقاو يديروا بحال هكا، ودوك اليدات صغيورين كيعجبوهم الحال. و on travaille la motricité fine. Bravo. voilà. ايوا فوالا صافي جبتي الربحه. شفتي هادشي باش مزيان هاد القلع، لحقاش الدراري راكم عارفين يقدروا يديروا الزبله في اي وقت، باش نتي ما تعصبيش وهو يلعب على خاطرو. ندير قليع بحال هكا وخليه يدير ما بغا. regarde ok. بلي منيه بلي منيه. برافو. vu que monsieur est en télétravail donc ما نقدرش يشدوا ليا لو طون يكون انا في الكوزينه، صنحطو حدايا في لاشيز اوت وكنعطي دي تروك هكا كيبقى يديكوفر، هو راه كيلعب و ان ميم طون انايا كنقضي شغالي. بور اكومبانيمون لهداك لي غراتان اللي درت غادي ندير بطاطا حاره ديال اللبنانيين، بطاطا عاديه كنقليوها بحال هكا، نقطعوا طريفات وكنقليوها. وغادي ندير معاها شويه الربيع، شويه الثومه، شويه السودانيه، تحميره مليحه وزيت العود، وغادي نصوطيهم كتجي غزاله. ولا اللي كيبغي الحار بزاف يقدر يزيد سودانيه اكثر من هكا. ديالنا وجد صافي غنمشي دابا ناكلو لحقاش غادي يطلق لينا الماء. من الاحسن نديرو في دي مول هكا انديفيدوال يكونوا مسدودين، حيت الا حليتو غادي ما يبقاش هاد الفورمه ديالو. حطيت البطيطه هنايا وصيبت هاد الشليضه هادي فيها الخس، فيها مطيشه، فيها شويه ديال المايس، وهاد لي كروطون هادو راه ديجا مصيباهم معكم. صافي بالصحه والراحه. نعست محمد ما نعست ليا حتى خرج لي عقلي، قديت الحالي شويه. المهم سي جوست بور فو دير كو ماشي حيت جالسين في الدار اننا نساو راسنا، وهذا الشيء يقدر يكون مازال مطول. بعدا في المغرب قال لك غيسالي في 20 افريل لان مازال ما قالولناش. دونك مره ما فيها باس. جو سي كو ما كاينش المغامره حتى انا والله زعما كاينه نهار طالع نهار هابط. دونك اون في افيك مره نقادو الحاله، نلبسو حويجات ديال الزنقه، مابقاوش خارجين غير راسنا في البيجامه وداكشي. ودونك قلت غادي نقاد واحد لو براوني ديال زينات سلوانه، تكونوا كتعرفوه البنات اللي كاينين في لو جروب. ناري هضرتي ما فيهاش تحفيز والو. دونك قلت لكم غنصايب واحد لو براوني بالفرomage، وقلت نبارطاجي معكم بوركوا با بيتيت نبارطاج معكم حتى العشاء. المهم انا على حسب الاخ محمد واش فاق ولا ما فاقش. العجينه ديال البراوني غنحتاجوا لها واحد 125 غرام ديال الزبده، 190 غرام ديال الشوكولاط كحل، 55 غرام ديال السكر كلاصي، جوج بيضات. هنايا مخلطه 40 غرام ديال الفورس مع 40 غرام ديال المايزينا مع معلقه كبيره ونص ديال الكاكاو. هادشي اللي غنحتاجو بور لو براوني. هنا غادي نديرو الزبده والشوكولاط يذوبوا، ابري غنخلطوا السكر مع البيض ونخلطوا المجموع كلشي. درتو غير في الميكرووند
او بحال هكا نبقى نخلطهم حتى تنجمس لي اولا تتنسجم ليا الشكلاط مع الزبده. وكيف ما قلت قبيله اللي ما بغاش يدير لداخل الفرomاج ما عندوش دابا سورتو مع هاد الحجر الصحي كنقداو داكشي اللي عندنا في الدار وصافي. انا الماسكاربون غيبقى يدور عندي في الدار قلت سوا ندير به هذا سوا ندير به تيراميسو. وبما انني شحال هادي ما درت هاد الوصفه هادي جي بروفيتي. المهم نعديو تيدوز هادشي هذا وراك الاختراعات جداد. دابا نقضيو غير بداكشي اللي عندنا في الثلاجه حتى يحن الله. لا الخليط اللي عندنا هنا ديال البيض والسكر كلاصي وابخي نزيدو عليهم داكشي الاخر النواشف طحين مايزينا والكاكاو. هادشي راه كامل صفيته قبل ما نحطو في هادي. كملت الخليط ديال البراوني. غادي نقاد الحشوه ديال لو تشيز كيك ولا ماشي تشيز كيك المهم ديال داك اللي غندير الوسط منه ديال الفرomاج. غادي نقاد لا فارس اللي غنديرو ما بين طبقتين بجوج ديال البراوني. غنحتاجو واحد 250 غرام ديال ماسكاربون ولا فيلادلفيا ولا مربع كيري عبروت يعطيكم 250 غرام مع بيضه وحده مع واحد 4 المعالق كبار ديال السكر كلاصي وواحد فاني. الفرomاج غادي نزيد عليه البيضه كلاصي لا فاني. نخلط كلشي في الاول بفورشيط وابخي نخلطو بالطراب الكهربائي. ها هو لو براوني فاش خرج من الفران غنخليه يبرد ونقطعوه ونوريه لكم كيجي من الداخل. ها هما لي براوني قطعتهم بحال هكا. نتوما نوريكم من الداخل ديالهم كيفاش كيجيو. شي ديك طبقه ديال الفرomاج كتجي غزاله من الداخل. دابا غادي ندوز نقاد العشاء. بغيت نبارطاجي معكم واحد اللعيبه درتها فاش يلاه بدا هادشي ديال سميتو ديال الكونفينمون ديال الحجر الصحي. تقدا ليا راجلي الخضره وان نورمالمون الخضره كنتقداها 2 مرات في السيمانه باسكو المارشي ما بعيدش عليا باش كتبقى عندي الخضره طريه. هو فاش مشى تقدا ليا الخضره كثيره ماشي كثيره بزاف مي جونغ خدا ليا مثلا 2 كيلو من الخيزو 2 كيلو من هادي. شنو درت؟ شديت هذيك الخضيره غنوريكم. شديت خيزو البطاطا لفت البوارو كلهم قطعتهم طريفات صغيورين ودرت ميكات بحال هكا بوغ لا سوب بوغ الكراتان او ميم طون ما خسرش ليا الخضره دغيا في الثلاجه وكتجيني ساهله باش كنبغي نطيب كنخرجها. دابا غادي ندير واحد لا سوب ديال الخضره راه تكونوا كتعرفوها. قولي انت كلشي كنعرفوا علاش كتفيلمي. غندير واحد لا سوب ديال الخضيره بالفيرميسيل ومهم انا نوريها لكم نعطيكم لاغاسيت. بغيت نقول لكم هذه القضيه زوينه ديال سميتو ما سلقتش الخضره غير قطعتها طريفات صغار درتها واحد 4 دقائق في الماء غليان من بعد حيدتها وزدت عليها درتها تحت دوزتها تحت المروبين الماء بارد باش تبقى ليا باش تبقى فيها اللوين ديالها ودرتها كونجليتها هكا خنيشه. دابا فريمون نفعت لي ديك المره درت بها كراطا وهاد المره ندير بها لا سوب فريمون دغيا ما كاينش قيعات تقطعي ولا ما تقطعي كلشي في خطره وتهناني. اللي قلت لكم درت حتى البوارو هو قطعته دي رونديل درت بلونشيتو تا هو. الفلفله حتى هي ولكن الفلفله ما كتبلونشيها ما والو هي كتشديها. انا قطعتها هكا طريفات طوال بحال هكا غير كتشديها كتقطعيها كتغسليها وكتنشفيها مزيان مابقاش فيها الماء وكتقطعيها طريفات كديريها في لاطو تدخليها الكونجيلاتور حتى تقصح ومن بعد تجمعيها في الميكا. المهم انا غنوريها لكم ما نديرهاش بلاصتو. درت شويه ديال البوارو غندير فيه شويه ديال زيت العود ديال السمن حتى انا هذوك لي راه السمن عندي حاضر بقوه في كلشي. نخلي هذاك البوارو غير شويه يتشحر ويطلق راسو مع الكونجلي. ابخي غادي نزيد عليه هاد الخضيره اللي قلت لكم ونزيد عليه ميها نزيد عليه شويه كيبان لكم نزيد عليه قلت لكم شويه الماء شويه ديال البزار مليحه كنور الا بغيتو. كاين اللي ما كيبغيوش يدير كنور. المهم انا كنبان بيضه بزاف مع الذره ما طاليش وجيت على الدرجه نتوما بخير حتى يديا. صافي غندير هادشي هذا نخليها طيب على خاطر وشويه ديال المطيشه ديال الحك. ما عرفتش كنقول لكم هادشي غنوريكم صافي ناري الحجر سطانه انا كنخربقو. هانتوما هنا البنات درت هذيك الخضيره ديالي المليحه البزار كنور سمينه زبيته العود شويه ديال مطيشه الحك واحد الربيطه ديال القزبر ومعدنوس
صافي ما نسيت والو، هادشي اللي كاين صافي. وغنزيد عليه الماء، غنزيد مازال الماء، ما نخليش غير هادشي، ونسد عليها نخليها طيب. اونطخ طون غناخد الفيرميسيل نكب عليه الماء طايب ونقطعو ونخليها تيقرب تنبغي ناكلوها. ملي نبدا نسخنها ان شاء الله نزيد فيها داك الفيرميسيل. دابا غادي نقاد باناكوتا للديسير تشهيتها. غنحتاجو لها واحد 30 سنتيلتر ديال لا كريم فريش هكا اونتيير 30% ماتيير غراس. غنحتاجو واحد 10 سنتيلتر ديال الحليبه، واحد 3 الوراقي ديال الجيلاتين نكبو عليهم الماء، نكب عليهم الماء بارد، واحد 30 غرام ديال السكر. وبوغ الزواق اللي بغيتو نتوما سوا ديروا ان كولي دو فريز ولا كراميل ولا ما ديروا فيها والو، كاع كتجي معتبره. صافي انا درت الحليب ولا كريم وشويه ديال السكر، نسيت فاني حتى هو، زيدوا شويه ديال الفاني. نخلطهم واحد شويه نخليهم يسخنوا على عافيه مهيله. الصوبه ديالي راها كطيب. ايوا اجي نوريكم المفاجاه. واش المفاجاه؟ راه كنا بحال هكا. شوف الماعن، شوف الماعن. كنكره عندك جوج ديال ليطاج ما كنحملهمش، الماعن والطوي ديال الحوايج، داك النشير ومكرهش شي نشارات. طوي ديال الحوايج تصبن تنشف، كلها تبارك الله على الحداقه. هذا الماعن مجموعه ديال الغدا، ديال هادشي اللي طيب دابا، ديال الكاطو، ديال لاصوب ولا فيسيل مازال عامره. غنمشي نخويها نعمر لا فيسيل بالماعن جداد ونطلقوا على ما يسخن. ديال لا كريم والحليب بدا كيغلي، غادي نعصروا هذيك الوريقه ديال الجيلاتين ونزيدوهم فيه ونحركو مزيان تيذوب الجيلاتين. المهم هنايا ذوبت الجيلاتين في سميتو في هذيك الميلونج. المهم راني خدامه بايد وحده، فاق ليا الظرافات. صافي هنا جمعت الروينه ديالي، حليت شرجمت هو الدنيا شويه. شتي الجو شحال غزال، فاش زيال الجو حنا علاش تحرمنا من الخروج. يا والله الله يصبرنا. بغيت نقول لكم هاد الشبكه ديال الماعن غير كنسالي بها كنحيدها. علاش؟ حيت الا بقات ليا هنا انا عارفه راسي كتعكزني، كنبقى مخليه فيها الماعن وانا جاي با نبقى نشوف الماعن هكا محطوطين. دونك غير ساليو منها حيدوها كومسا وتنشفوا معيناتكم ترجعوا تبقى لكم كوزينتكم نقيه. ها هي الباناكوتا فاش كتوجد البنات، شفتوا كتولي بحال هكا. دابا غادي نزيد عليها شويه ديال الكراميل، وكما قلت لكم عندكم مثلا شي كولي دو فريز ولا فرامبواز ولا اللي بغيتو اي حاجه تزوقوها ولا تخليوها غير بحال هكا حتى هي كتجي بنينه. هاهما لي كروطون وجدو. غنقول لكم كمان لا ريسيت ديالهم واخا فاش دايرهم. كتاخدي البان دومي كدهني بزويته العود، شويه ديال لي زيرب دو بروفونس، شويه الثومه، مليحه، بزار، سودانيه الا بغيتي. كتدخليه للفران على ما كيتحمر. هاد المره درتهم على شكل مربعات وكديرهم فوق لاصوب. ها هي لاصوب ملي وجدات كيجي بحال ريحه كسكسو. غنزيد عليها الفيرميسيل اللي ديجا فزقتو ونخليهم يدوروا واحد جوج دورات على ما يشرب ديك العطريه وداك الشيء. ونحطها افيك لي كروطون. دوزتو معايا النهار ديال اليوم، سا ما في بليزير نبارطاجي معكم. دونك فوالا هكا كيدوز بلوز او موان النهار ديالي في الكونفينمون مع هذا الحجر الصحي. دابا محمد صافي راه نعس، شت فيه نعس مزيان. ساليت داك الجمع اللي كان خصني نجمع ديال الدار باش تصبح ليا في الصباح شويه مقاده. درت ندير راسي صافي دير التلفازه ولا الطابليت ولا بيسي، المهم كل مره وشنو. دابا درت غير الطابليت نتفرج في ما سيري. و سور سو نقول لكم تهلاو ليا فراسكم اي ا تري بيانتو.